بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الغسالة المرحومة نحاول نجددها، يعني تعال شوفوا والله هاي المنظر. هاي غسالة فول اوتوماتيك 9 كيلو، نوعينها عرفت. إن شاء الله نعمل لها عملية جراحية إن شاء الله. هي داخلة غرفة العمليات إن شاء الله. قولوا يا رب، ادعوا لها بالشفاء، ادعوا لها بالشفاء إن شاء الله. هات لي مفتاح 10 معك. هات مفتاح 10. الثانية إن شاء الله على خير. هاي الغسالة تم لها تركيب جزء من الإيش، هاي المرحلة الثانية إن شاء الله. قولوا يا رب، ادعوا لها بالسلام يا إخوان، ادعوا لها بالسلام إن شاء الله. طبعا هاي إيش العملية الثانية، ضل إيش تشطيبات إن شاء الله على خير. شايف علي؟ بعدين نوصل لها إيش دم أو زائد، وإن شاء الله نلاقي لها متبرع، نلاقي لها متبرع إن شاء الله. هاي إيش البوكس 10 طبعا بنشده، شايف، وحبة حبة، وإن شاء الله على خير. نلاقيكم كمان 10 دقائق إن شاء الله. وقف اللايف. المرحلة الثالثة عدنا لكم جديد يعني. المرحلة الثالثة هي تجميع لوحة الكمبيوتر، شايفين علي؟ إن شاء الله تشعر على خير، ادعوا لها على خير، ادعوا لها على خير وما عليكم إن شاء الله. هي قاعدين بنجمع المرحلة الثالثة. قولوا يا رب، قولوا يا الله، دائما قولوا يا الله، وإن شاء الله نعود لكم بس نجمع. حلو. المرحلة الثالثة شايفين علي؟ إن شاء الله. قلنا لكم جديد حمول الأقرع، شايفين؟ تم هسه تجميع الغسالة، شايف، وحطينا غسيل، وجبة غسيل، وهسه بدنا نبرمجها. هاي سكرنا الباب، شايف، والحمد لله نكبس ايش؟ انتر. بلشت تاخذ اول اشي مي، وان شاء الله ادعوا لها بالشفاء، وان شاء الله الامور ميسره ان شاء الله. طبعا غسالة نوعية نظيفة من الله يرحمها المرحومة، الله يرحمه ويحسن إليها. وإن شاء الله تم عملية بنجاح. هاي بلشت إيش الدور، هسه بتاخذ مية، تاخذ مية، وإن شاء الله تم العملية بنجاح. يعطينا ألف عافية، والحمد لله على خير. السلام عليكم.